السلام عليكم، اهلا متابعين حنان، مرحب بكم كامل. واللي دخلتوا جديد عندي تاني مرحبا بكم. رايحه نعطيكم اليوم وصفه لعلاج السعله الحاده عند الكبار والاطفال ما فوق السنتين. رايحه نعطيكم وصفه جد مذهله، صدقوني رهيبه، يعني من الاستعمال الاول رايحين تتفاجئوا بالنتيجه تاعها ان شاء الله. الوغ نبداو بسم الله. هنا لما عملت الفيديو تاع السمنه للكبار والصغار ما فوق السنتين، كنت عطيت لكم يعني المكون تاع عفوا تاع حلوه الترك اللي هي الحلاوه او الطحينه. ما فيش يعني اكثر من هذا التوضيح، لان راكم معايا يعني مشتركين ومشتركات من الدول العربية، العراق، مصر، سوريا. أهلا بكم، نرحب بكم كامل، ومع أخواتكم في القناة. هنا اللي ما فهمتش عليا نقول المكون هذا هو الحلاوة أو الطحينة كما نقولوا لها، عجينة السمسم. هذه هي. عندنا كمية من زيت الزيتون الطبيعي، او كما تقولوا نتوما في الدول العربيه الزيتون، زيت زيتون البكر، الزيت زيتون الاصلي. هنا واش رايحين نديروا؟ ناخذ كميه من زيت الزيتون، كميه من زيت الزيتون. ناخذ ملعقه كبيره او ليس ملعقه صغيره، أنا يعني الا للتوضيح، او وعاء صغير يكون نظيف من الحديد، نعمل فيه كميه من زيت الزيتون هكذا. بسم الله. كمية من زيت الزيتون او على حسب رغبة عدد الاشخاص. ناخذ قليلا من قليلا من الحلاوة او عجينة السمسم او الطحينة او حلوة الترك. هنا يعني عندنا ملعقتين كبيرة، نعمل فيها قطعة من الطحينة هكذا، نسخنها فوق النار. نعمل ناخذ الوعاء تاعنا اللي به زيت زيتون، نسخنه فوق النار، يسخن فوق النار الا يعني لا يعمل الزيت تاعنا، ما لازمش يعمل الغليان، ليس الى درجه الغليان، الا يعني جوست يسخن برك فقط. نضع لما يسخن الزيت زيتون تاعنا، نضع قطعه الحلاوه او حلوه الترك او الطحينه ونخلط جيدا. نخلط هكذا وندربها هكذا، نضرب الخليط تاعنا، نضرب الخليط جيدا بواسطة ملعقة، نضرب جيدا وتشرب دافية. يعني هذه المكونات لما تسخن إلا تسخن نتركها لتدفأ قليلا، يعني تولي دافية تدفأ قليلا مباشرة. نستهلك الشراب تاعنا هذا دافي صباحا، يعني على الفراغ صباحا، أو إلا ضرورة يعني عند السعلة. كل ما تأتيك السعلة تعملها مباشرة، حتى لو كنت شبعان يعني آكل تعملوها، وخاصة عند النوم صباحا عند الفراغ وعند النوم، وملعقة كذلك عند الأكل. معليش حتى بعد الأكل أو قبل الأكل، راهي مفيدة جدا. كلتا الطريقتين مفيدة. تعملها شوفوا من الاستعمال الأول رايحين تشوفوا النتيجة المبهرة. تستعمل 3-4 مرات في اليوم للأطفال الصغار ما فوق العامين. تقدر تستهلك الوصفة لا عليه الحامل والمرضعة في زوج. المرضعة رايح تزيد تعمل لها الحليب، والمرأة الحامل رايحة يعني توقف لها السعلة وتعطيها قوة للجسم، راح تعطيها الانرجي صدقوني مذهلة، لأنها فيها الحلاوة مصنوعة من السمسم، والزيت زيتون ثاني مقوي يعني للعضلات وللجسم، مكون رائع. نمر للوصفة الثانية. بسم الله. نبداو الوصفة الثانية. عندنا زيت الذرو. هنايا زيت الذرو، انا كنت قلت لكم رايحه نعمل معكم زيوت، راني شويه طولت عليكم عذرا. رايحه نبدا معكم هذا الاسبوع الا للزيوت هنا في القناه، لصنع الزيوت يعني بيتيه. صدقوني زيت الذرو باهظ الثمن، راهو غالي. هذه الكميه اللي راكم تشوفوا فيها، لانه الاصلي دير 60,000، انا هنايا اضطريت باش نشريه لان ما لقيتش الوقت باش نخدمه لكم. رايح نخدمه معكم يعني بكل سهوله وبكل مصداقيه ان شاء الله، ومذهل. راكم تشوفوا فيه هذا الاصلي، هذه الكميه القليله اللي راكم تشوفوا فيها تعمل 60,000.
يعني 60000. الوغ هنايا رايحه نخدموا مع خواتاتي ان شاء الله، ما تقلقوش هذا الاسبوع ان شاء الله. هنا عندنا كميه من زيت الذرو، ولكن زيت الذرو الاصلي كما راكم تشوفوا فيه. ما تشروش زيت الذرو تاع العلب يعني المعلب، لا هذا الزيت اللي يتباع هكذا في يعني قارورات شفافه، ولكن يكون هكذا الاصلي. هذا راكم تشوفوا فيه اصلي، ها هو راكم تشوفوا فيه في البقايا تاع الذرو، ها هي من تحت ان شاء الله الصوره راها واضحه، ها هي راكم تشوفوا في البقايا. يعني هنا راكم تشوفوا فيه الاصل كونسونطري كما راكم تشوفوا فيه. هنا واش نديروا نحكم. شوفوا هذه الوصفه صدقوني خطيره، من اروع الوصفات للسعله الحاده او حساسيه الصدر. شوفوا يخرج لي غلوغ يعني اللي في الصدر، هذوك كيما نقولوا هذوك الخيوط وكاع اللي في الصدر اللي عندهم الحساسيه تاع السعله يوميا، وخاصه لما يدخل فصل الشتاء عندهم حساسيه مشتى، يعني دائما السعله فيهم، السعله المزمنه. ها هو القنبله صدقوني رهيب. هذا واش نقول لكم. شوفوا زيت الذرو، جربوا وحكموا وكتبوا لي في التعليقات كيما جربتوا كاع وصفاتي ودعيتوا لي بكل مصداقيه الحمد لله. هنا تسخنوا ناخذ كميه. هنا شوفوا اللي عندهم مرض مزمن، يعني كل ما تدخل الشتاء عندهم هذا المرض، وعندهم ثاني الحساسيه، خاصه الحساسيه في الشتاء. هنا واش ديروا نحكم فص من الثوم الاحمر. ان شاء الله برك وصفاتي ما تتسربش، هذه هي اخواتي، وساعدوني ان شاء الله راكم عارفين. هنايا ناخذ وصفه عفوا فص من الثوم الاحمر، يعني نتخلص من الغبار، ننظفها عن طريق الماء، نشله ونعمل ثقوب هكذا يعني بالقشر تاعه كما راكم تشوفوا فيه بالقشر تاعه، ولكن من الافضل يكون الثوم الاحمر. صدقوني الزوج تاعي البارح حكمته السعله، شغل جات حساسيه، خرج برا الصباح باكرا جاي يسعل يعني طول النهار. لما عملت له زيت الذرو والله العظيم والله شاهد جربوا وحكموا، تقول شي منام بكل سهوله في ظرف في رمشه عين في 30 ثانيه حبست له السعله ورقد ما شاء الله، ورقد شوفوا يعني حتى الصباح ما سعلش ولا سعله. بعد ما من قبل ما كانت منه سعله حاده، والله ما خلاته يرقد، ما تعشى، ما خلاته يدير والو. وانايا ما يعني غير فور شفت السعله فيه روحت جربتها، يعني عملتها له، راني موالفه معها هذه. يعني تنبهروا بالنتيجه تاعها لزيت الذرو. هنا نحكم وعاء او ملعقه او الغراف تاع التسقيه عادي، نحكم كميه من زيت الزيتون، يعني نصب كميه من زيت الزيتون راكم تشوفوا فيها. انا شريتها مملوءه حتى لهنايا، هذا شويه عملتها للزوج تاعي ارتاح والحمد لله. نعمل كميه من زيت الذرو الاصلي اللي 100%، نضع فيها فص من الثوم، نعمل به ثقوب ونتركها تسخن. الا تسخن لا تعمل الفوران يعني الغليان، الا تسخن. لما تسخن ننزع الوعاء تاعنا او الملعقه، ننزع الفص تاع الثوم هذا نحطه في وعاء ونتركها لتدفأ، يعني تدفأ. نخلطها قليلا، يعني المكونات تاع الثوم نخلطها جيدا في زيت الذرو هكذا بواسط ملعقه خشب او اي اداه، وتشرب دافئه. من الاحسن تشرب صباحا عند الفراغ، وتشرب ثاني عند النوم. رايح تشوفوا تتخلصوا منها نهائيا من الاستعمال الاول، وتشرب في اي وقت يعني قبل الفطور بعد الفطور مساء. يعني شوفوا نتوما رايحين تشوفوا نتيجه مبهره. هنا الفص تاع الثوم ما نرويوهش ما نبذروش، اللي ما عندهمش حساسيه من جهه الثوم او ما عندهمش ضغط الدم هنايا يستهلكوه مباشره. هنا واش ديروا يعني تبلعوه عن طريق يعني قليل من الحليب، يعني شويه حليب ونبلعوه، او قليل من الماء الدافئ بشرط يكون دافئ، وحليب بشرط يكون دافئ كذلك. نبلعوه يعني بواسط هذه السوائل، رايح يعطينا قوه للجسم، ولان فيه مضاد حيوي، ورايح ينحي لنا يعني هذيك الميكروبات وكلش من الجسم تاعنا. للي قادر اللي ما عندهمش ضغط الدم او ما عندهمش حساسيه عن الثوم، اللي عندهم الضغط او الحساسيه او اي حاجه يعني من جهه الثوم، واش ديروا الا الزيت لحاله. صدقوني حتى لحاله رايحين تنبهروا بالنتيجه، يعني بدون ثوم تعملوه لحاله دافئ، الا تدفوه فوق النار وتشرب ملعقه صباحا باكرا عند الحاجه. لما يحكم السؤال اشربوا برك، ولكن لا نكثر منه، لانه راهو يعني
قاطع كما نقولوا، ولكن رهيب صدقوني، قنبله. هذا شفاء عاجل للحساسه للسعله الحاده. جربوا واكتبوا لي في التعليقات. للاطفال ما فوق العامين ملعقه صغيره، ما فوق العامين ملعقه صغيره. ما تعملوهمش الثوم الا الزيت الذر وحده. هنايا رايحه نمر معكم للرضع، نسجل فيديو لحالي باش ما تكونش الفيديو طويله مورا هذا الفيديو للاطفال السعله، للاطفال الرضع والحساسيه. ونقول لكم بقاو على خير. ما تنساوش كبروا لي قناه، راهي جديده بكم اللي تكبروا هي قناتكم، راهي صدقوني كنز ثمين للناس. ان شاء الله تتعافى كل الامه العربيه وكل الدول العربيه اللي راهي معايا. ودخلت عندي قناه جزائريه معاكم حنان. نقول لكم بقاو على خير. ما تنسونيش تهلاو في رواحتكم، بارطاجوا، عرفوا بالقناه. نحبكم في امان الله، مع السلامه.